اللهم لك الحمد كله حتى ترضى يا ربنا. اللهم لك الحمد كله حتى ترضى يا ربنا، ويا مالكنا ويا خالقنا. اللهم لك الحمد كله حتى ترضى يا ربنا، وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. بيدك الخير بيدك الخير بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد وأنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم. اللهم ألف بين قلوبنا. اللهم أصلح ذات بينهم. اللهم أصلح ذات بيننا، وانصرهم على عدوك وعدوهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم. اللهم زلزل أقدامهم. اللهم زلزل أقدامهم. اللهم زلزل أقدامهم. اللهم انزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم اكفناهم بما شئت وكيف شئت. اللهم اكفناهم بما شئت وكيف شئت. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الجهاد والمجاهدين. اللهم انصر المجاهدين في جنوب وكشمير. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصرهم نصرا عزيزا وافتح لهم فتحا مبينا وافتح لهم فتحا قريبا. اللهم انصرهم بنصر يوم البدر والمحزان. اللهم انصر
الله